يا الله، السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير جميعا. اخوان، انا محمود صديق تمتم. تمتم حاليا بالسجن. تمتم محتاج 5000 دولار حتى يطلع، لان تمتم عنده دعوه، للاسف هو ما له اي ذنب بيها، لكن اخوه بس هو انشمل بيها. بس هو انشمل بيها يعني. فاتمنى من العالم الموجودة، اللي ما عنده خليه ينشر هذا الفيديو، واللي عنده لا يقصر، الورقة راح تفيدنا يعني. اذا انتم لميتوا بعد هو حساب تمتم، ايه. قاعد تحكي هاي الفلوس اتعاب المحامي ترى، يعني مو لا ضابط ولا محكمة ولا هالسؤال. بالضبط. اتعاب المحامي، يعني المحامي جاي يمشي له بالدعوة ومحول الدعاوى مالته حتى يعني الموضوع هو يم مهدي للافضل. اللي يتبرع يم مهدي، اكو زين كاش واكو رصيد اسيا وكل الموجودات. هذا الفيديو توضيحي حتى العالم لا تصدق انه عبالهم فد نصب. بالضبط. والولد صار 3 اشهر غايب، واللي يريد ينصب ما ينصب مبلغ 5000 دولار. فاتمنى من العالم يشوف هذا المقطع، خلي تعممه على الباقين حتى يشوفوه العالم والمشاهير اصدقاء تمتم، لا تقصرون حتى لو من كل واحد. يا الله.